السلام عليكم، صباح الخير عليكم، السلام. بسم الله. اليوم دخل شوية، الله يبارك. Bon، نبداو بال maillot jaune، الله يبارك. هاي ليك السلعه، ال maillot jaune ombré toujours، هذا 220 200 الف promotion. عندنا الجنتي، عندي سان بيير لو l'élevage، دورا l'élevage 18 لاري، عندنا royale crevette blanche خشينه في crevette royale la grise، الله يبارك. عندنا décortiquée هذه، عندي la blanche moyenne، rouge دروش، الله يبارك، روجي ما شاء الله، loup l'élevage، dorade d'élevage، merlu moyen، rouge دروش، dorade، calamar، grand poulpe، la sépia، bouillabaisse، les moules. الناس اللي يحوسوا على les moules كاين les moules، les moules ombré les tranches، هذيك فيه ماكله، الله يبارك. عندنا les anchois هاي ليك، وعندنا بوخانه، بوخانه على حبه، وكاين les moules. وهذه شنو هي ابراهيم؟ dorade filets. هذه dorade filets، اللي حد filets لا شوك لا والو، fort، الله يبارك. ويعطيكم الصحة ومرحبا بكم، بارك الله فيكم.